الان لعبة كرة قدم بين فريق الشباب وفريق الشياب. يلا، من الحكم؟ يلا ابديها اللعبة بال center. انا وياكم يابا، انا لاعب شنو؟ يلا جيب واحد قوي. خليل خليل خليل. لا لا خالد، شنو ما خلي صباح وياكم اثنين أربعة خمسة واحنا خمسة، يلا وياهم. يلا بدأت اللعبة. عماد وراك، حول حول، pass pass، روح، يلا روح جيب. عافية، لا عماد، كل زين. ها، شنو اول جول؟ اي. واحد جول، واحد جول. يلا لعبت، يلا حول علاء. جيب علاء، عافية، انا دفاع. العب يلا، استفادة استفادة. احمد، مو جول بالله. يلا. جدك ابو محمود جدك. يلا عليه. انا عندي انا ضدك ضدك كويس. عافية. هلا، ها شنو؟ لا تمسح لي يلا كله كله، جيب لك عافية. احمد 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 كله، احمد ابو حميد، على كيفك على كيفك. nice. جيب عماد عماد عماد.